الحقوني يا جماعه، الحقوني ماما النهارده كانت عايزه تودينا عياده الصحه المدرسيه، ودي المفروض بنكشف فيها عن السمنه والتقزم والانيميا وكل الحاجات دي، وهي مهمه جدا ان احنا كل واحد فينا يروح. بس انا كنت خايفه جدا بصراحه، بس الموضوع طلع اسهل من كده بكتير. وانا بقى كانت الدكتوره كاتبالي على شويه حاجات المفروض اكلها وحاجات برضو ما اكلهاش، كانت كاتبالي عسل وبلح وحاجات كده انا كنت خايفه منها بصراحه وما كنتش بحبها، وحاجات برضو المفروض ما اكلهاش زي الشيبسي والاندومي والبيبسي وكل الحاجات دي. هنا بقى كنت مبسوطه علشان ما كانش في حاجه خوفتني، وبعد ما انا كنت خايفه وقلقانه ماما راحت قالت لي انا هوديكي محل ورد جميل عشان عارفه ان انا بحب الورد. وهناك لقينا البوكيهات والحاجات الجميله التحفه دي. بصوا لقيت كمان بوكيه الورد اللي فيه فراشات زرقاء ده، كان شكله يجنن بصراحه، كان نفسي اخده واروح بيه. وهنا بقى لقينا مجموعه ورد كبيره جدا كنا واقفين بنتفرج عليها، ولقينا كمان البلالين اللي هي الهيليوم دي وكان شكلها كيوت. من كتر حبي في الورد لبست السوت اللي كان عليها ورد دي. قولولي ايه رأيكم فيها؟ وهنا بقى رحنا دخلنا جوه واتفاجئت بصراحه من المنظر اللي لقيت اطواق وعليها اشكال، وكمان لقيت الورد التحفه ده. بصوا في ورد صناعي وفي ورد طبيعي، الاتنين اجمل من بعض. وكمان في ورد كان مصنوع من القماش، ولقينا بوكيه عباد الشمس ده اول مره اشوفه، بجد كان تحفه. وهنا ده كان الجدار اللي مليان ورد، كانت حته الورد كده كانكم قاعدين في بستان، كانت مليانه ورد بجد، كان شكلها خطير، كنت عايزة اتصور عندها بصراحة. كانت مليانة ورد بكل الالوان وبكل الانواع، شايفين الورد شكله كيوت قوي ازاي، وكمان السلويت اللي لابساه كانت لايقة جدا مع الورد، وكان شكلها حلو قوي عشان هي عليها ورد. ولقينا هنا البوكيه ده وكان كله ورد ابيض مصنوع من القماش، وكان متغلف كده وكان شكله كيوت قوي. ولقينا البوكيه ده وكان فيه احمر وابيض والوان كده تحفة. ولقينا ورد كتير جدا. وانتوا بتتفرجوا كده على الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك بتاعكم في القناة، عشان هتلاقوا فيديوهات من النوعية دي كتير جدا وهتعجبكم جدا، هتلاقوا فيديوهات تحفة بجد. وهنا بقى كنت بشاور على كل الورد ده علشان نفسي اخده بصراحة. ولقينا الورد ده كان فيه لونين انا معرفش ازاي. ولقينا كده هنا البوكيه ده، واو شايفين في حاجات ازرقة كده وكمان في فراشات لونها اصفر، يعني كان شكله بجد يجنن. ولقينا كمان البوكيه ده وكان شكله كيوت بجد وكان حلو قوي، كان لونه ابيض كده وعجبني جدا بصراحة. ولقينا كمان هنا البوكيه ده وعليه فراشات زرقاء، واللون انا بحب اللون الازرق جدا، كان جميل جدا وانا حبيته بجد عشان كان لونه ازرق ومتغلف كمان ببلاستيك لونه ازرق زيه، كان شكله كيوت جدا. وكمان الفراشات دي كان شكلها اجمل وهي عليه. وهنا بقى لقينا بوكيهات كتير جدا، ومن ضمنهم البوكيه البامبا ده، وكان لايق مع السلويته بتاعتي عشان كان لونها بينك، كانت شبهه. كمان لقينا هيليوم كتير قوي. لو عجبكم الفيديو متنسوش عشان يوصلكم كل جديد.